السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم أستي أستي قرتي سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي اللهم أذرني من النار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث جزاك الله أن محمدا ما هو أهله اللهم إني أسألك العافية أستغفر الله إن الله غفور رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حلال المسقلات الحمد لله على كل حل يا أرحم الراحمين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم اني اسالك حُبَّكَ اللهم اني اسالك الجنة. واعوذ بك من النار. اللهم اني اسالك الهدى. واس شهاب واس سدد لا اله الا الله وحده لا شريك له احدا سمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والذين يَاكُلُونَ ربنا حبلنا من أزواجنا وذريتنا قرة أين وجعلنا للمتقين إماما يا ودود رب حبلي من الصالحين إنما أشكو بسحي وعجني إلا الله إلا الله مع صابرين إن الله مع الصابرين حسبنا الله ونعم الوكيل يا رب اغفر لي أستغفر الله الذي لا إله إلا الله حي القيوم واتوب الي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم